الحياة 10 الصوص 10 وشاب بيتنوع حياة وصوص 10. المدرسة؟ لا. تركتها؟ بأي صف تركتها؟ سابع. سابع، ليش؟ لأنه المدرسة مش منيحة ولا لأنه مثلا الاحتلال مسويها صعبة عليكم؟ الاحتلال مسويها صعبة. كيف؟ بوقفوا غادوا حركشوا فينا بضلهم. خلوك تكره المدرسة. خلونا نكرهها بالضبط. بس ما بروحش على المدرسة وبش ليش بس؟ عمر ولا حمزة اسمك؟ عمر. عمر انت ايش اسمك؟ حمزة؟ حمزة احسن الشغل ولا المدرسة؟ شغل احسن. احسن من المدرسة ليش؟ هيك احسن وصدام الله. ولو فيها العاب وفيها رياضة. هذا تبع خربوا العمدر كان هذا كان شاطر. هذا شاطر الاول بالمدرسه. كنت الاول بالمدرسة. هذا الاول بالمدرسه. مش معني بالمدرسة. معلم مش عاجبين من المدرسة. أنا بحب مدرستي تكون منيحة أحسن من هيك. هي منيحة بس لا بحب أحكي إنه تتطور وتصير أحسن. في عنا ملعب لازم يتطور. أنا حبس أخوي حبسوه واجوا على الدار ضربوا أبوي و4 أيام نام بالمستشفى وبهدوا دارنا كتير وفي يعني رخص نلعب بالحارة. الشرطة اجوا هاجموا علينا ضربونا هدوا دور عنا بقينا نلعب بالحارة. بقينا بالمدرسة العين هاجموا علينا دخلوا على المدرسة اعتقلوا الأولاد. روحنا الحكومة ضلينا هاربين. رحنا نزلنا عالدور. ثاني يوم اجوا فتشوا الدور وابن عمي شهيد وهدوا دور عنا 3 مرات. إسرائيلي بيجي يعني بخرب علينا. بالمدارس كنا بنطلع رياضة بنلعب بنكون يجي الاحتلال الإسرائيلي هون يوقف بخرب علينا. أما إذا الاحتلال الصهيوني لما يحتلنا وينزل على حارتنا حبسوا واحد بقرب لي مؤبد عاود يخفف عليه العقوبة انه عشانه بس ضرب جلد عشانه ضربه. بصراحة دايما بكون رايح على مدرسة الصبحيات. بستنى فرد الشرطة بيوقفونا وباخرونا عن المدرسة كثير. في مرات بنكون جوا المدرسة بيجوا ببلشوا يصيحوا علينا وبرموا الكراسي أمرات على الأرض. فاحنا ما بدنا هالاشياء. وفي مرات بنكون برضو احنا بالحاره بنلعب مره واحده بيصيروا يشمطوا قنابل. في مرات هيك كان مره صار في معنا هيك بوقفوا الشرطه هيك كانهم بده يخوفونا بيصيروا يصيحوا علينا فاحنا مرات بنهرب. يوم كنت أنا صف السادس كنت وأنا مروحين من المدرسة كانوا يطبشوا ويجوا يستخوا علينا قنابل ومطاط ورصاص وإحنا مروحين يضلهم يضايقونا وضلهم واقفين الشرطة. كانوا احتلوا القدس وضلوا يقتلوا كثير. هو الاحتلال مرة بيجي عنا بالمدرسة بيجي هذيك المرة اجوا عنا اجى طوش مع المدير احكى له بدك تروحهم. احكى لهم المدير ليش؟ احكى لهم عشان في شباب بيطوشوا روحونا. هذيك المرة احنا عنا دار جديدة اجوا بده يهدوا لنا اياها اعطونا ورقة مخالفة. يعني احكوا لنا كمان اسبوع اسبوعين بده يجوا يهدوا لنا اياها. ضلهم يستفزوا بالعالم ومسكوني انا قبل هالمرة وضربوني ومزعوا لي كتبي. مزعوا لك كتبك؟ هلا كان في ابن عم امي. هلا كان ماشي بالطريق. هلا مسكوه الشرطه وطخوه 49 طلقه. 49. وما هو كان برضه بده يخطب امي وقتها. كان رايح على الطريق دار سيدي. انا مره مسكت. مسكوك مرة انت؟ قديش عمرك انت؟ 10 سنة. ليها صعبة. احسن واحدة. بدون يعني احنا يا ريت يطلعوا من البلدة. احنا ان شاء الله بدناش هالاشياء ان شاء الله يصير احسن. بس عشان إسرائيل هاي مش لازم تكون عندنا. يعني بنغيب عن المدرسة ونضلنا قاعدين بالدار زي الخروف.
أنا بضل أحب مدرسة، أما المجتمع مش كويس. أنا بدي هيك لأن المدرسة أساس الدنيا. أكيد.